نقلت مصادر إعلامية عن محامي قائدة الطائرة الأوكرانية ناديا سافشينكو قوله بأن إجراءات ترحيل موكلته من روسيا قد بدأت. الترحيل إلى أوكرانيا يأتي في إطار مبادلة اتفق عليها الرئيس الأوكراني بيترو بوروشينكو مع نظيره الروسي فلاديمير بوتين. القضاء الروسي كان قد وجد سافشينكو مذنبة بتهمة التواطؤ في قتل صحفيين روسيين في شرق أوكرانيا، وحكم عليها في شهر آذار مارس ب 22 سنة سجن، فيما اعتبرت السلطات في كييف المحاكمة ذات دوافع سياسية. الادعاء الروسي كان قد اتهم سافشينكو بمساعدة المدفعية الأوكرانية على تحديد أهداف ما أدى إلى مقتل صحفيين من التلفزيون الروسي كانا يقومان بتغطية المعارك شرق أوكرانيا في 2014.